بسم الله الرحمن الرحيم فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع موضوع جديد من موضوعات سبل الوصول وعلامات القبول، والموضوع الذي نحن بصدده من أجل الموضوعات إنه الصبر. أما حقيقة الصبر أن الله سبحانه وتعالى عرض الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. الأمانة نفسك التي بين جنبيك جعلها الله عندك أمانة، فإن عرفتها بربها وحملتها على طاعته وتقربت إلى ربك بالأعمال الصالحة كانت لك جنة عرضها السماوات والأرض إلى أبد الآبدين. إلا أن هذه الجنة ثمنها الصبر. الصبر هو الإيمان. كيف؟ الله عز وجل جعل هذا الكون دليلاً عليه، فهذا الكون أحد أكبر مقومات التكليف، مظهر لأسماء الله الحسنى وصفاته الفضلى. أعطاك عقلاً هو أداة معرفة الله. مبادئ العقل متوافقة مع مبادئ الكون: السببية والغائية وعدم التناقض. الآن أعطاك شهوة. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. أعطاك فطرة متوافقة توافقاً تاماً مع منهج الله، فكل أمر أمرك الله به ترتاح نفسك إذا طبقته، وأي أمر نهاك الله عنه تتضايق نفسك إذا ارتكبته. أعطاك كوناً وعقلاً وفطرة وشهوة. أعطاك اختياراً: من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر ليثمن عملك. أعطاك منهجاً: افعل ولا تفعل. أعطاك وقتاً. هذه مقومات التكليف. علاقتنا بهذه المقومات أن الله سبحانه وتعالى حينما أعطاك شهوة وأعطاك اختياراً، الشهوة ميل إلى جمع المال، أمرك أن تنفقه، سمح لك بوسائل لكسب المال مشروعة، وفي آلاف الوسائل غير مشروعة. سمح لك بالمرأة زوجة فقط، وحرم عليك الزنا. أودع فيك الشهوات، لكن المدى الذي تستطيع أن تتحرك به في الشهوة 180 درجة، وسمح لك ب100 درجة مثلاً، في حيز مسموح به. ما هو الصبر؟ الإيمان هو الصبر، أن توقع حركتك في الدنيا في الحيز الذي سمح الله به. أن توقع
حركتك في الحياة في الحيز الذي سمح الله به. والدليل قوله تعالى: ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. المعنى المعاكس أو المخالف عند علماء الأصول أن الذي يتبع هواه وفق هدى الله عز وجل لا شيء عليه. الإنسان ما يخجل إذا تزوج أبداً، وفي الزواج تحقيق شهوة. ما يخجل إذا جمع المال من طريق مشروع. فما من شهوة أودعها الله في الإنسان إلا جعل لها قناة نظيفة تسري خلالها. بالإسلام ما في حرمان، بس في تنظيم. ما من شهوة أودعها الله في الإنسان إلا جعل لها قناة نظيفة تسري خلالها. فالشهوات سلم نرقى بها أو دركات نهوي بها. يعني عالم جليل دعاني مرة قال لي: أنا عندي 28 حفيد، معظمهم من حفاظ كتاب الله، وعدد كبير منهم أطباء. أنا فكرت بكلامه، يعني هذا الجمع الغفير من حفاظ كتاب الله، من الأطباء المهندسين، يعني في له أولاد، والأولاد جلبوا له كنائن، وله بنات، والبنات جلبوا له أصهار. 38 حفيد غير أولاده وكنائنه وغير بناته وأصهاره، معنى في كم كبير. هذا الكم الكبير من الأشخاص المتفوقين علماً وديناً، أساس هذا الكم علاقة جنسية، أليس كذلك؟ وفي أي بيت دعارة في علاقة جنسية. هذه الشهوة سلم ترقى بها إلى أعلى عليين، أو دركات تهوي بها إلى أسفل سافلين. ما علاقة الصبر بالإيمان؟ الإيمان هو الصبر، عملية إيقاع الحركة بدافع الشهوة وفق منهج الله. المؤمن يأكل ويشرب ويتزوج ويعمل ويكسب المال ويتألق، لكن كل حركته وفق منهج الله. وغير المؤمن يأكل من مال حرام ويشرب الخمور ويزني ويكذب ويقتل ويبطش كما ترون وتسمعون كل يوم. أفمن كان مؤمناً كمن كان فاسقاً لا يستوون. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. أفمن وعدناه وعداً حسناً فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. يمكن أن يضغط الدين كله بكلمة واحدة: إنها الصبر. أوضح مثل بين أيدينا. من أجل أن تكون طبيباً متألقاً، يقول لك 37 سنة دراسة، 37 سنة وراء الكتاب حتى أصبح طبيباً متألقاً. لو ما صبر لكان من أولاد الأزقة. المتع الحسية ليس لها أثر مستقبلي. لو إنسان استمتع بالحياة، هل يمكن أن يكون عالماً كبيراً، طبيباً متألقاً، صناعياً كبيراً؟ مستحيل. لا بد من الصبر حتى من أجل الدنيا،
حتى من أجل أن تكون متألقاً في الدنيا لا بد من أن تصبر. لذلك إذا قلنا إن الدين كله يضغط بكلمة واحدة ما بالغنا ولا تجاوزنا المعقول، إنه الصبر. الإمام أحمد رحمه الله تعالى يقول: ورد الصبر في القرآن الكريم في 90 موضعاً، لأن الإيمان هو الصبر، ولأن الإنسان مخلوق للجنة، وثمن الجنة الصبر. أبداً. سيدنا يوسف، ما معنى سيدنا يوسف؟ نبي كريم قيمته في عفته، قال: معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي، يعني صبر على شهوته. سيدنا أيوب: إنا وجدناه صابراً. إذن ثمن الجنة هو الصبر. الفرق بين المؤمن وغير المؤمن: غير المؤمن متفلت، يفعل ما يشاء، يأكل ما يشاء من حلال من حرام، يجلس مع من يشاء، إنسان صالح طالح سيء مجرم، يذهب إلى أي مكان يشاء، إلى ملهى إلى نادي، يأخذ أي مال يشاء، يعتدي على أي مخلوق يشاء، كما ترون وتسمعون في العالم كله. هكذا غير المؤمن. أما المؤمن منضبط. الإيمان قيد الفتك، ولا يفتك مؤمن. لما الفرنجة فتحوا القدس ذبحوا في يومين 70,000. الدماء تمشي في الطرقات، فلما فتح صلاح الدين القدس لم ترق قطرة دم واحدة. الإيمان قيد الفتك، ولا يفتك مؤمن. والمسلم لا يستطيع أن يقر مبدأ المعاملة بالمثل، ما يقدر، مقيد، وهذا القيد شرف له، وهذا القيد وسام شرف يضعه على صدره. يقول عليه الصلاة والسلام: الإيمان نصفان، نصف صبر ونصف شكر. أنت بين حالة تتمناها فكن شاكراً، وبين حالة تؤلمك فكن صابراً. عجبت لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، إن أصابته سراء شكر فكان ذلك له خير، وإن أصابته ضراء صبر فكان ذلك له خير، وليس ذلك لغير المؤمن. المؤمن يتميز عن غير المؤمنين بأنه شاكر صابر. الحديث الآخر الذي يؤكد هذه المعاني: الإيمان هو الصبر فقط، أن توقع الحركة وفق منهج الله في طعامك، في توجيهات، في شرابك، في بيتك، في عملك، في طريقك، في المصائب، في الأفراح، في الحل، في الترحال، في الإقامة، في الغضب، في الرضا، في منهج تفصيلي ولا أبالغ قد يقترب من 500,000 بند. هذا المنهج يبدأ من فراش الزوجية وينتهي إلى العلاقات الدولية، منهج كامل. مشكلة المسلمين الكبرى أنهم توهموا أن الدين أن تؤدي هذه العبادات الشعائرية. في مئات ألوف التوجيهات في كل مناحي الحياة. يعني أنت تقدر تذبح حيوان وقبل أن يسكن أن تخرج أحشاءه،
والله مرة رأيت في سوق يبيع الدجاج يذبح الدجاجة وبعد ثانية واحدة يغمسها في ماء يغلي حتى يسهل نتف ريشها. في توجيهات، واحد ذبح شاة أمام أختها فغضب النبي، قال: هل حجبتها عن أختها؟ تريد أن تميتها مرتين. في مئات ألوف التوجيهات في كل شيء بحياتك. الدين منهج كامل، فلما اقتصر المسلمون على فهم الدين أنه عبادات شعائرية أصبحوا في مؤخرة الأمم، ليس أمرهم بيدهم، ليست كلمتهم هي العليا، للطرف الآخر عليهم ألف سبيل وسبيل، ترون وتسمعون، لأنهم فهموا الدين عبادات شعائرية ليس غير. صلى وصام وحج وزكى، أما في كسب أمواله، في بيته، في عمله، في أفراحه، في أتراحه، في حركته اليومية، بناته، زوجته، أهله، والديه، وفق مزاجه، وفق مصالحه. هنا المشكلة الإسلام منهج تفصيلي، فإذا ضغط إلى عبادات شعائرية أصبح المسلمون لا وزن لهم في الأرض. والله حديث شريف، والله من أعوام طويلة ما عدت ألقيته إطلاقاً خشية ألا أصدق. الحديث: لن تغلب أمتي من 12,000 من قلة. لكن شاهدنا قبل أيام كيف أن 10,000 مقاتل وقفوا أمام أعتى جيش في مقاييس دينية دقيقة جداً. أيها الأخوة، الإيمان هو الصبر. الآن الصبر واجب بإجماع الأمة، لأن القرآن الكريم حينما يقول اصبر فهذا أمر، وكل أمر يقتضي الوجوب. اصبر على تطبيق منهج الله. منهج الله عز وجل سلسلة من الأوامر والنواهي، فأنت بعد أن تؤمن لا بد من أن تتحرى الأحكام الشرعية، أن تأتمر بما أمرت وأن تنتهي عما نهيت. والآية الدقيقة جداً: ما كان لمؤمن. كلمة مؤمن يعني في عقد إيماني مع الله. أنت آمنت بالله رباً، آمنت به خالقاً، آمنت به إلهاً، آمنت به موجوداً، آمنت به واحداً، آمنت به كاملاً، عاهدته على الطاعة في عقد إيماني. فإذا قال الله لك يا أيها الذين آمنوا، يعني يا عبدي بحسب العقد الإيماني بيني وبينك. ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمراً أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. يعني الأوامر والنواهي ليست خاضعة للبحث. بالمعاهدات، بالمؤتمرات، في بنود في جدول الأعمال يقال عنها إنها ليست خاضعة للبحث، هي مسلمات. فالمؤمن يختار هذه المرأة ليتزوجها أو هذه، مخير، يختار أن يكون تاجراً أو موظفاً، يختار أن يقيم في هذا المكان أو في هذا المكان. أما بالأوامر والنواهي ما في اختيار. ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمراً أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. الآن الصبر وسيلة لتحقيق الهدف الذي خلقت من أجله، وسيلة. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر. ما في أمة
تتقدم إلا بالصبر. هل تصدقون أن الله عز وجل حينما يقول ومكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال، ومع ذلك يقول الله عز وجل وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. أنت حينما تصبر وتطيع الله تلغي كل كيد الكافرين، تلغي كل قوتهم، كل بطشهم، كل أسلحتهم، كل مكرهم، كل أموالهم، كل إعلامهم. وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. إذن الصبر وسيلة لتحقيق السعادة في الدنيا والآخرة. الصبر وسيلة لتحقيق الهدف الذي خلقت من أجله. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر. الآن كلما ازداد علمك يزداد صبرك. إنسان راشد جلس على كرسي طبيب الأسنان، قال له قلبك ما يتحمل المخدر، تحتاج إلى أن تصبر. بتلاقيه صابر، أنه عرف القصة. المخدر يؤذي قلبه وفي ألم. لما عرف القصة صبر، شد على الكرسي وما تكلم بكلمة. أما الطفل ما عنده إمكان أن يدرك الحقيقة، يصيح وقد يضرب الطبيب إذا كان صغيراً. فالصبر يتناسب مع العلم. كلما ازداد علمك ازداد صبرك. مرة قال لي واحد طالب أنا ما بخاف من الله، هو ملحد يبدو. قلت له أنت معك حق. فلما قلت له أنت معك الحق أم ازداد غضب؟ قال لي لماذا؟ قلت له لأنه الفلاح أحياناً يأخذ ابنه إلى الحقل، إلى الحصيدة، يضعه بين سنابل القمح، بمر ثعبان طوله 10 أمتار، ما يخاف منه، إنه إدراك ما في، خوف ما في. مين يخاف من الثعبان؟ الراشد. فالخوف متعلق بالإدراك. كلما ضعف إدراكك ضعف خوفك. الطبيب أحياناً يعقم الفاكهة مرات عديدة حتى أنت تضجر منه، لأنه يرى الجراثيم والأوبئة والأمراض العضالة تأتي من العدوى. فكلما ازداد علمك ازداد صبرك. لكن قال تعالى واصبر وما صبرك إلا بالله. استعن بالله على الصبر، واصبر وما صبرك إلا بالله. والذي رأيناه من صبر إخوتنا والله في معونة إلهية، والله الذي أصابهم فوق طاقة البشر والله، لكن الله سبحانه وتعالى أعانهم على أن يصبروا. واصبر وما صبرك إلا بالله. لكن أيام إنسان يكون ضعيف مضطر أن يصبر، والصبر عنده هو القهر. قال تعالى يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. المؤمن يصبر لله. أما إذا في تجاوز والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. يصبر لله، لا عن ضعف ولا عن قهر ولا عن ذلة. يصبر وهو قوي. 10,000 سيف متوهجة مؤتمرة بكلمة من فم النبي عليه الصلاة والسلام. قال ما تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا أخ كريم وابن أخ كريم. قال اذهبوا فأنتم الطلقاء. الصبر وأنت قوي. نحن الضعاف صابرون شئنا أم أبينا، يعني مقهورون. ليس هذا هو الصبر، أن تكون قوياً وأن تعفو عمن ظلمك. ولربك اجعل صبرك لله. اجعل صبرك بطولة، عملاً صالحاً.
أما كل واحد ضعيف يصبر شاء أم أبى، رضي أم لم يرضى. وأنت مهمتك أن تصبر وأن تصابر. واحد شكى لك همه، أعنه على الصبر، لا تقول له أن محلك بنتحر. في ناس يجعل كلامه يضاعف المصيبة. اصبروا وصابروا. واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. من قدوتك في الصبر؟ الأنبياء. أما المتفلتون لا يصبرون. أيها الإخوة الكرام، يقول الله عز وجل: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. واحد خدم والدته 10 سنوات ثم ضجر وغضب وتكلم كلام قبيح، فبكت واتصلت بابنها الآخر وجاء وأخذها. ثاني يوم ماتت عند ابنها الثاني. لا تبطل عملك. واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. نعم. أيها الإخوة، الوهن والحزن من عدم الصبر، والضجر من عدم الصبر، والتولي من الزحف من عدم الصبر، واستعجال العذاب من عدم الصبر. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. للموضوع تتم إن شاء الله في لقاء آخر، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تمسسكم حسنة تسؤهم، وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها، وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا، إن الله بما يعملون محيط.